والدعوة يسلمة وأبواب وجيبا يوجدها الله أكبر ما شاء الله بركتك مركزة إمام أحمد كالشيخ كيما شيخ أحمد فارس بالجميع شيخ بركتك إيسا ودا مرافق إيسا قرآن قرآن جنة الكيمة تبغى سوران شيخ شيخ أحمد فارس بركتك كنا فكاتن مدمات شنيجرو بركتك مكانته جل أدس أنا باني تبقى تنيجر ما شاء الله الله أكبر جدني الله أكبر الله أكبر الله أكبر جل كنا إنسان ربنا جدرسو سبحان الله يدل نجومه جل كنا إسمه تجد جيت الدنيا إلى الدنيا ذكاتني جل كنا بكي سامي مدرسة مدرسة يرتقي أشخاص يرتاني يرى شغلتا إساني بدرسان كنا مدلا أسلتا ورا ورا موتكيس بأي تهاجي أمي فيديا وجن أسطول وردمن وفاتا درتونا إساني جنة إسانتا دركنا تيجولو أبويا تسمو تدخل ترى دان إلما ديا إساني دلو ترى دان إسانتا إساني أبويا أستاذ عبد الوهيد إنسان أبويا رسول ما شاء الله كنا تقدم تقدمنا كما تقول سجلنا وجلنا كنا حال مثلا كسموني برتو كايو كانوا بنتو شيء كتير لما تكلم كان